السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. أثارت زيارة رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بولوسي إلى تايوان غضب الصين، ما أدى إلى إعلان الصين استنفار عسكري كبير وإجراء مناورات عسكرية ضخمة حول جزيرة تايوان. فالصين تعتبر تايوان مقاطعة انفصالية وتعهدت باستعادتها بالقوة إذا لزم الأمر، إذ تتمتع تايوان حاليا بحكم ذاتي، على الرغم من أن بكين تعدها إقليما متمردا على سلطة جمهورية الصين الشعبية الكبرى، ولا يجب أن تتمتع بأي نوع من الاستقلال، إذ كانت تايوان تابعة للصين الشعبية حتى عام 1859، ثم خضعت فيما بعد لسيطرة اليابان وفق معاهدة سيمونسكي، ولكن عادت للسيطرة الصينية بعد هزيمة اليابان في أعقاب الحرب العالمية الثانية عام 1945. طيب إيش اللي صار في ذلك الوقت؟ بالتزامن مع الحرب العالمية الثانية كان هنالك حرب أخرى بين الصينيين أنفسهم، أي حرب أهلية راح ضحيتها أكثر من 3 مليون نسمة، وكانت الحرب تعرف باسم حرب التحرير، إذ كانت بين الحزب الشيوعي الصيني بقيادة الزعيم ماي تسي تونغ والحزب القومي الصيني. بعد هزيمة الحزب القومي الصيني من قبل قوات ماي تسي تونغ، أعلن تونغ قيام جمهورية الصين الشعبية، وانسحب الحزب القومي الصيني إلى جزيرة في جنوب بحر الصين اللي هي تايوان. حتى يومنا هذا لم تنتهي هذه الحرب رسميا، إذ لم يتم التوقيع على اتفاقيات سلام بين الطرفين، لذلك المسألة معقدة وتاريخية في الوقت نفسه. ولكن أصبح هذا الصراع مدخل للولايات المتحدة للضغط على الصين وكبح نفوذها السياسي، وذلك عن طريق دعم تايوان لخلق الفوضى في حديقة الصين الخلفية. ولكن السؤال الذي يجب أن نطرحه، لماذا تايوان بالتحديد؟ تكمن أهمية تايوان في موقعها الاستراتيجي في جنوب بحر الصين، إذ يوجد فيها مضيق تايوان الذي تمر عبر 60% من التجارة العالمية. هذه المعلومة أعتقد الأغلب يعرفها، ولكن هل هناك سبب آخر غير أهمية موقعها الاستراتيجي؟ نعم، هناك سبب آخر أهم وأخطر من موقعها الاستراتيجي. اللي قاعد نشوفه من حرب باردة حتى الآن بين الصين وأمريكا سببها مصنع. نعم، مصنع هو سبب كل اللي قاعد نشوفه حتى الآن. تتميز تايوان دون غيرها بقدرتها على تصنيع الرقائق الإلكترونية، حيث تنتج تايوان 90% من هذه الرقائق عن طريق شركاتها، ومن أهم هذه الشركات هو مصنع تايوان اللي هو TSMC، التي تبلغ عوائدها السنوية أكثر من 57 مليار دولار، إذ تعتبر هذه الرقائق الإلكترونية هي الركيزة الأساسية للاقتصاد الرقمي في القرن 21. إيش هي الرقائق الإلكترونية؟ هي مجموعة من الدوائر الإلكترونية على قطعة صغيرة مسطحة من السيليكون، يمكن من خلال هذه الرقاقة التحكم بعمل كمبيوتر السيارة أو أي تقنية أخرى. لذلك فإن هذه الرقائق تعتمد عليها صناعات مختلفة حول العالم، مثل الأجهزة الإلكترونية، السيارات، الصناعات المعقدة والعسكرية، وتعتمد عليها أيضا قطاعات شبكات اتصالات الجيل الخامس، وأيضا الذكاء الاصطناعي وإنترنت الأشياء والمركبات ذاتية القيادة، بالإضافة إلى العديد من المنتجات العسكرية الحديثة كالروبوتات والمسيرات المسلحة والأقمار الصناعية وغيرها الكثير. وتعتبر الرقائق الإلكترونية مسألة أمن قومي، سواء بالنسبة لتايوان أو الصين أو حتى الدول الأوروبية، أيضا الولايات المتحدة. على سبيل المثال، مصنع تايوان يعتبر العقل الإلكتروني لمعظم ترسانة الأسلحة العسكرية الأمريكية، مثل طائرة الشبح الأمريكية. إيش اللي صاير الآن؟ تعطلت سلاسل الإمداد بسبب فيروس كورونا قبل فترة،
وحصل شح في الرقائق الإلكترونية حول العالم، مما نتج عنه تأثر هذه الصناعة وتعطيل الكثير من المصانع مؤقتا. هذا النقص في الرقائق كان بمثابة جرس الإنذار للقوى العظمى حول العالم، فأصبحت تتسابق الامتلاك هذه التقنية، إذ تعتبر شركات التقنية مثل أبل، مايكروسوفت، إنتل هي أكثر المستفيدين من هذه التقنية. هذا باختصار السبب الحقيقي لهذا الخلاف الصيني الأمريكي. نرجع الآن لسبب زيارة نانسي بولوسي إلى تايوان. يشير تقرير المعاملات الدوري الذي تم نشره على موقع مجلس النواب إلى أن زوج نانسي بولوسي والمسمى بول بولوسي اشترى في 13 مايو أسهما في شركة أبل بين نصف مليون ومليون دولار، وبعد 11 يوم اشترى أسهم أخرى بالشركة بقيمة تتراوح بين ربع ونصف مليون دولار. وفي نفس اليوم اشترى بول بولوسي أيضا أسهما بمايكروسوفت بقيمة تصل إلى 600 ألف دولار. هذا يفسر زيارة رئيسة مجلس النواب نانسي بولوسي إلى تايوان، حيث يتضح أن الزيارة لها دوافع شخصية. كما قام الرئيس الأمريكي مؤخرا بالموافقة على قانون دعم صناعة الرقائق الإلكترونية داخل أمريكا بميزانية تفوق 260 مليار دولار، بالتزامن مع زيارة نانسي بولوسي ولقائها مع رئيس مجلس إدارة شركة TSMC التي تعتبر أكبر منتج للرقائق الإلكترونية حول العالم. هذه الزيارة إلى تايوان جاءت أيضا بعزم البيت الأبيض، حيث تتجنب الولايات المتحدة الصراع المباشر مع الصين، وبدلا عن ذلك تحاول جر الصين إلى مواجهة مباشرة مع تايوان بأسلوب الحرب بالوكالة، وذلك بتسليح تايوان بأسلحة نوعية، بالإضافة إلى زيارة شخصية أمريكية مهمة، على الرغم من أن هذه الزيارة هي الأولى من نوعها منذ ما يقرب عن 25 عام. أثارت هذه الزيارة غضب الصين، مما أدى إلى إعلانها استنفار عسكري كبير وإجراء مناورات عسكرية ضخمة حول جزيرة تايوان. وعلى الرغم من هذا الاستفزاز لم تجرؤ الولايات المتحدة على العبور فوق بحر الصين الجنوبي بطائرة بولوسي، وهذا يعتبر اعتراف ضمني بسيادة الصين على بحر الصين الجنوبي وأجوائه كذلك. ولكن في الوقت نفسه تقوم أمريكا بتحريض تايوان على مواجهة الصين وتتعهد بدعمها بالسلاح. أخيرا، الصين ليست روسيا، والعقيدة السياسية الصينية تمتاز بالحذر والنفس الطويل، كما أن مبدأ الصين واحدة هو جزء لا يتجزأ من سياستها. هذا المبدأ دعمته جامعة الدول العربية وكذلك الاتحاد الأوروبي وعدة دول أخرى. فهل تنجح الولايات المتحدة في خلق أوكرانيا جديدة؟ أم أن السيناريو سيكون مختلف تماما؟ شكرا لمتابعتكم، في أمان الله.